تعالوا نشوف سوا كواليس بودكاست مكتوب لك. معانا دلوقتي أول كتاب اتكلمنا عنه واللي هو كان أليس في بلاد العجائب. الكتاب ده هو النسخة دي بريطانية، جوا قصتين، أليس في بلاد العجائب وأليس عبر المرآة. الكاتب لويس كارول، ده اسم الرسام. شايفين حتى الرسومات هتلاقوها في كل حتة حتى جوا الكتاب. دلوقتي هنفتحه. أول حاجة الجاكيت ده بيتشال وتحته هارد كفر تحفة بجد، هنشوفه في الآخر. أول ما بنفتح بنشوف القصص اللي جوه الكاتب، وإن هو معانا 66 رسمة، دي زي نبذة عنه. بعد كده بيجيب السعر وإن هي بس في بريطانيا. لما بقعد أفكر قد إيه إن هي كانت بس في بريطانيا، قعدت كام سنة يا ربي، وقعدت لفت على كام مكتبة وكام فرد وكام إيد مسكتها، بحب بجد أقعد أفكر في الموضوع ده قوي. هنا ده اسم الدار، هم مستخدمين فونت تحفة، مع ان الحاجات دي كلها كانت قديمة بس كان فيها authenticity رهيبة بصراحة. هنا بقى الكونتنت بيشرح لنا ان هو مقسمه لنصين، لأليس في بلاد العجائب وأليس عبر المرآة، كل شابتر والصفحة بتاعته. ندخل بقى على الحلويات دي كلها. شوفوا الرسومات هتلاقوها بجد بجد في كل حتة، رسومات صغيرة، رسومات كبيرة، وكمان الرسومات دي كلها تفصيل، يعني بجد فيها ديتيلز، وان هي كانت مرسومة بقى حرفيا للقصة دي. يعني هي مش بس مثلا رسمة على اي مكان هتلاقوها في اي حتة واتجابت اتحطت للقصة دي، لا هي مرسومة حرفيا للقصة. حتى ألف تلاقوها مرسومة في البداية. ده الفونت ده تحفة بجد، بحبه جدا. هتلاقوا هنا بيكتب اسم الشابتر، وهنا بيكتب هل احنا في أليس عبر في بلاد العجائب. قدام هتلاقوا ان هو ايه بقى مكتوب أليس عبر المرآة. الصور بقى في الاتنين في كل حتة بتخلينا بجد نعيش جو القصة كأننا شايفينها قدامنا. هنشيل الجاكيت هنشوف ايه. تعالوا نشيله سوا من قدام. بصوا شايفين هو لونه كحلي اغمق من الفيديو، ده مذهب. هنا برضو بصوا ورا هنا مذهب برضو، الاسم والقصتين، وهنا لويس كارول. حتى اسم دار النشر برضو مذهب. ورا ما فيش حاجة. بس كده، اتمنى تكونوا اتبسطتوا، وما تنسوش تسمعوا الحلقة بودكاست مكتوب لك أليس في بلاد العجائب. وقولولي لو في كتب تانية تحبوا نشوفها نتكلم عنها، احب اعرف ده جدا. وبس كده، تصبحوا على خير.